Good morning, dear students. Welcome to our biology program. Now we are going to complete the questions for the revision. We must study well, and we try to answer many questions for the biology because this is the end of the year. Welcome to our biology. We will start. Now choose one of the questions. Okay, choose one of the questions, A or B. Write the scientific term for a deep depression into which the head of thigh bone fit. Acetabulum. The distance between H2 successive Z lines that found in the middle of the light band. Okay, what is the name of this? Sarcomere. Sarcomere, it is the distance between the two successive Z lines، ودي موجودة طبعا في الماسلز يا ولاد. المسافة ما بين اتنين successive Z line وموجودة في الميدل بتاع اللايت باند بنقول عليها sarcomeres. اوكي، mention the site and the function of tube nucleus. طبعا التيوب نيوكليوس دي موجودة فين؟ في النبات. تمام؟ التيوب نيوكليوس دي موجودة في البولين جرين، والبولين جرينز دي موجودة في النبات. اخلي بالي تيوب نيوكليوس دي موجودة في النبات، مش هنقول تاني، نخلي بالنا منها كويس قوي، دي مهمة جدا. التيوب نيوكليوس دي موجودة اهي في البولين جرينز، ودي بتبقى موجودة في البولين جرينز اللي موجود فين؟ في الانثرز بتاع النبات بتاع الميل بلانت، ميل بلانت. تمام؟ ودي الفانكشن بتاعتها انها بتكون بولين تيوب يا ولاد which penetrate الاستيجما، طبعا بتخترق الاستيجما اللي موجودة في الاوفري، وبتكون او بتنزل تحت البولين تكون ستايل till reach مايكروبايل، لغايه ما توصل للمايكروبايل سايت في الاوفري بتاع الفلاور علشان تكمل الدبل فيرتلايزيشن، الاتحاد ما بين البولين جرين ومين؟ والاوفم. طب كورباس ليوتيوم، مين الكورباس ليوتيوم ده؟ هنقول ان الكورباس ليوتيوم ده موجود في الاوفري، وده مسؤول عن السكريشن بتاع البروجستيرون هرمون. البروجستيرون ده هرمون فايدته ايه؟ ان هو بيزود السيكنس بتاع الاندوميتريوم اللي هي بنقول عليها الوول اوف يوترس. الاندوميتريوم دي اللي هي جدار الرحم، الوول اوف يوترس، and its blood supply and to prepare the uterus to receive the embryo، ويجهز اليوترس ان هو يعمل ايه؟ receive الامبريو. هنا بنقول develops the endometrium and fixes the embryo in the uterus. ده برضو من ضمن الفانكشن بتاعه البروجستيرون هرمون. يبقى انا اساسا هو بيسالني على الكورباس ليوتيوم، بس انا من الكورباس ليوتيوم لازم اقول البروجستيرون هرمون، وابتدي اوصف بقى ايه هي الفانكشن اللي بيقوم بيها البروجستيرون هرمون. اهو receive the embryo, develops the endometrium and fixes the embryo in the uterus، بيثبت البيبي في اليوترس، وريجوليتس بينظم اللي changes اللي اوكير في المامري glands during pregnancy. اوكي، طبعا هنا وinhibit the ovulation and menstrual cycle stop، وده اثناء البريجنانت وومن until it's او after birth the baby. اوكي، طب برضو choose what is meant by interleukins. مين هو الانترليوكينز؟ بنقول عليه دي chemical substance that help and cooperate with the specialized mechanism of the immune system in their action where they mediate the communication among the different immune cells and between the immune system and different body cells. دي الانترليوكينز. ماشي؟ طب حاجة تانية، ايه هو الاجليوتينيشن؟ طبعا اخلي بالي جدا ان الاجليوتينيشن ده او كواجيوليشن اللي هو التجلط. التجلط ده بيحصل امتى؟ ده ميكانيزم يا اولاد بيتم اوف انتي بودي. اوكي، انا عايزه بس اقف عند هنا، نخلي بالنا كويس قوي من كلمه اجليوتينيشن، انها في اجليوتينيشن بيتم ما بين الانتي بودي والانتيجين. زي مين؟ زي الاي جي ام. الاي جي ام ده عنده ماني انتيجين بايندنج ريسبتورز او ماني انتيجين بايندنج سايتس، يعني اماكن للالتصاق مع الانتيجين.
طبعا لما بيلتصقوا مع بعض بيعملوا لي كواجيوليشن او اجيوليتينيشن. يبقى الاجيوليتينيشن ده بيتم نتيجه ان الانتي بادي بتقابل الانتيجين. خلاص، يبقى الانتي باديز مع الانتيجين الاي جي ام بيحصل لهم الاثنين بايند توجذر نتيجه ان في ريسبتورز موجوده. ريسبتورز يعني مستقبلات موجوده على السيل بتستقبل الانتي بادي ده، فبيحصل ايه؟ بنقول ان هو بايند with more than one microbe وبيعمل كلامبينج يعني زي بقعه كده يا اولاد، او يعني يمنع حركه الميكروب، يعني يعمل له stop moving. خلاص. on the same antibody this makes them weaker بتضعفه وliable to be engulfed يعني يبتلع عن طريق الفاجوسايت. يعني هو بيجهز الميكروب لمين؟ للفاجوسايت عشان تيجي تبتلعها وتخلصه ايه؟ تخلص الجسم من الميكروب ده. طيب choose the right answer only of the following. هنا بيقول لي ايه؟ during the formation of ovum اثناء تكوين الاوفم في second meiosis division takes place in هل هو multiplication phase ولا الجروث phase ولا الميتامورفيسز phase ولا المومنت اوف فيرتيلايزيشن؟ طبعا هنا خلي بالي من حاجه، ان انا اثناء الفورميشن بتاع الاوفم يعني اثناء تكوين الاوفم والسكند مايوزس ديفيجن طبعا ده بيحصل في المومنت اوف فيرتيلايزيشن. خلاص اوكي، ده اوكير ان ذا مومنت اوف ايه؟ فيرتيلايزيشن. طب give reason for choose the right answer. طبعا الجيف ريزون 2 وانا هختار من السؤالين اللي عندي حاجتين. The antigen binding site structure. الانتيجين binding site structure determine the speciation of each antibodies. ليه الانتيجين بايندنج سايت ستراكشر بيعين الانتي بودي؟ فبقول علشان في هنا سبيسيفيسيتي او بنقول عليه زي سبيشاليزد كده يا اولاد. because the specificity او specialized is determined by the conformation of amino acids يعني تكوين الامينو اسيدز دي their sequence السيكونس بتاعتها والتايب بتاع السبيتيال shape which form the polypeptide chain. polypeptide chain اللي هي in this structure regions of antibody which is mirror image of specific antigen. طبعا دي ده بنقول الانتيجين بايندنج سايت ده تركيب او ده بيتعين على الانتي بوديز. يعني انا الانتي بودي بتلاقي قصادها الانتيجين بايندنج ايه؟ سايت. اوكي، وات وود هابن اف؟ ايه اللي هيحصل لو ايه اللي جرى؟ اول حاجه ال DNA molecule that present in the cell will lose its ability to replicate as this enzyme are responsible for joining. طبعا هنا السؤال بيقول لي ايه اللي هيحصل لو الانزيم اللي ريسبونسبل او بنقول عليه اللي هو البوليميريز انزيم حصل له مش موجود. ايه اللي هيجرى؟ الدي ان اي موليكيول اللي موجود في السيل هيفقد الابيليتي بتاعته انه يتضاعف. تمام، مش هيحصل له ريبليكيتس. as this enzyme are responsible عشان الانزيم دي مسؤوله عن joining بيربط السمول فراجمنت بتاعت الدي ان اي ستراند that made by DNA polymerase enzyme in the direction 5 to 3 of template strand. طب the damaged area of DNA molecule will not be recognized. يبقى انا لو البوليميريز مش موجود الجزء اللي مقطوع في الدي ان اي مش هيحصل له ريبير، مش هيتصلح، وده هيؤدي ان في دامج في الترتيب بتاع النيوكليوتايد. يعني النيوكليوتايد ده يا ولاد الارينجمنت بتاعه مش هيبقى مظبوط، فهيعمل ايه؟ هيبقى ريبليسد، هيشيله وهيجيب مكانه another nucleotide، وده علشان to be او to be repaired led to occurrence of serious change. يبقى انا عشان اصلح في الدي ان اي يبقى انا عندي الدي ان اي ستراند حصل دامج في بارت معين، البارت ده عشان اعمل له ريبيرنج وعشان ابتدي اصلحه صعب جدا عليا ان انا اصلحه في غياب البوليميريز. تمام، فدي من ضمن السيريز تشينجز اللي occur in the cell A proteins. The figure below show genital organs of living organs. Look at it then answer the following. طبعا انا عندي اهي what does the structure number
1 represent and where it is it. ماشي، انا عندي الفيجر اهو، وعندي شايف structure number 1 وstructure number 2. هو بيقول لي structure number 1 ايه هو؟ represent ايه؟ يعني بيشمل ايه وهو موجود فين. تمام؟ فانا بقول له نمبر 1 ده اسمه انثريديوم. الانثريديوم دي موجوده في الانتيريور ريجون اوف لور سيرفيس اوف جاميتوفايت فيز انفيرونز از بوليبوديوم. عارفين البوليبوديوم ده اللي هو النبات اللي عندي، يبقى دي موجوده في مين؟ موجود نمبر 1 ده عباره عن الانثريديوم. الانثريديوم اللي هو الميل اورجان اللي موجود في الانتيريور بارت في اللور سيرفيس بتاع الجاميتوفايت فيز. اوكي، طب سكند السؤال الثاني بيقول لي ايه؟ وات از ذا نيم اوف اكس سيلز؟ اكس سيل اللي فوق ده عباره عن ايه؟ اند هاو زي ترانسفير. طبعا الاكس سيل دي عباره عن البولينج جرينز، ماشي، اللي هي بنقول عليها سيلييتد سبيرمز. اوكي، يعني زيها زي ليباريت فروم ماتوريشن، بتخرج من عمليه الماتوريشن بتاع الانثريديوم and swim over soil water till they reach the matured arcogenium. عشان تلاقي الاركوجينيوم علشان تعمل fertilization وتديني الزيجوت. طبعا الاركوجينيوم ده موجود جواه الاج. تمام؟ فالسيلييتد سبيرم هيحصل لها سويم، هتفضل تدور على الجزء اللي فيه الاج بتاعتها عشان تبتدي تعمل fertilization وتديني البيبي اللي هو الزيجوت 2N. compare between the following the two vase differentiation اللي هي الدو فاز difference، اوكي، and the fallopian tube concerning is a function. الفالوبيان تيوب والفاز ديفرنس دول طبعا اخلي بالي ان الفاز ديفرنس دي الانابيب الناقله، ودي بتبقى في الميل. تمام؟ لكن الفالوبيان تيوب دي موجوده في الفيميل اورجانز. خلاص، ده اول حاجه ان الفاز ديفرنس فاوند ان ميل، لكن الفالوبيان تيوب دي موجوده فين؟ في الفيميل. الفاز ديفرنس يبقى احدد اقول ان هي موجوده في الجينيتال او الميل جينيتال ريبرودكتيف سيستم. الثانيه الفالوبيان تيوب موجوده في الفيميل ريبرودكتيف سيستم. ابتدي اقول في الفاز ديفرنس ده بيعمل ترانسفير للسبيرمز من عند منين لفين؟ بينقل السبيرمز من الابيديدماس يوديه لليوريثرا عشان جو اوتسايد ذا بادي. الفالوبيان تيوب بتعمل ترانسفير للاج، بتنقل الاج من عند الاوفري توديهم لليوترس علشان تعمل ايه؟ كومباينيشن بتوين التو. يبقى هنا بنقول ادي الفاز ديفرنس زي ترانسبورت زي سبيرم، بتنقل السبيرم من الابيديدماس توديه لليوريثرا. والتو فالوبيان تيوبز بنقول عليها ان هي بتبقى بوش الاوفم، بتفضل تدفع في الاوفم لغايه ما تنقل الاوفم جوه الفالوبيان تيوب، وبتبتدي توديها في اليوترس في الرحم يا ولاد عشان تبقى ready for fertilization. طب the 15 types of amino acid participate in the synthesis of polypeptides that are formed from 300 amino acids. mention ايه بقى؟ هنشوف. mention number 1 the number of nucleotides that found on mRNA needed for building a chain of polypeptides. اوكي، طبعا النمبر اوف نيوكليوتايد عشان احسبها اللي موجوده في الار ان اي هقول 301. طبعا ال 300 اللي هم قايل لي عليها هزود عليها 1، هقول 301 ملتبلاي باي 3، دي هتبقى 903 او 903 نيوكليوتايدز. يبقى ليه؟ لان انا عارفه ان النيوكليوتايدز يا جماعه بتبقى عباره عن ال 3 نيتروجينوس بيزز، فبضرب ال 301 تايمز ال 3 هتبقى الريزلت عندي 903. اوكي، طب the number of codons on mRNA، عدد الكودونز في الار ام اي الام ار ان اي الماسنجر رايبونيوكليك اسيد، عدد الكودونز فيه هي نفس النمبرز اللي هي خدناها قبل كده وضربناها في ال 3، يبقى النمبر اوف كودونز اون ام ار ان اي 301 كودونز. طب the least number of tRNA that needed to synthesize this protein، اقل عدد من ال tRNA اللي هو الترانسفير رايبونيوكليك اسيد
انا عندي هنا في اقل نمبر موجود او محتاجه علشان اخلق بيه البروتين ده. اقل نمبر في التي ار ان ايه اللي نيدد بنقول عليه ان هو 15 تي ار ان ايه، 15 نوع او 15 عدد من التي ار ان ايه. اوكي، choose the right answer only of the following. The primary immune response is slow due. طبعا هنا الخط المناعي الاولي او الاستجابه الاولانيه بتبقى بطيئه نتيجه ايه؟ هل spreading the microbe in the body tissue، ولا decreasing the amount of antibodies، ولا decreasing the number of B and T lymphocyte، اوكي، ولا الابسنس اوف بي اند تي ميموري سيلز. اقف عند دي شويه وخلي بالي ان انا عندي الاميون ريسبونس، الاستجابه بتاعت البرايمري اميون ريسبونس دي الاستجابه الاولانيه بتبطأ ليه او نتيجه ايه؟ هل انتشار الميكروب في البادي تيشو كله فهو مش قادر يقاوم، ولا عشان ديكريزنج الاماونت او عدد الانتي بوديز الموجوده في جسمي قلت، ولا ديكريزنج النمبر اوف بي اند تي ليمفوسايد او عدد البي والتي ليمفوسايد قل، ولا ابسنس اوف بي اند تي ميموري سيل، ولا غياب التي والبي ميموري سيل؟ طبعا اصح حاجه واللي صح طبعا اللي فوق مش مظبوطين، ان غياب البي والتي ميموري سيل هو اللي بيخلي البرايمري اميون ريسبونس للبادي از سلو. اوكي، choose one of the questions A or B. What is meant by semi light band؟ طبعا ده في الاول خالص السيمي لايت باند ده او الاتش زون دي عباره عن ايه؟ دي ريجون that found in myofibril. المايوفايبريل دي اللي فين يا جماعه؟ اللي في الماسلز بتاعتنا. يبقى في منطقه موجوده في عضلتي اسمها المايوفايبريل، دي مالها؟ دي موجود فيها الاتش زون، ودي فورمد نتيجه ايه؟ الاكيوميليشن بتاع الثيك مايوسين فيلامنت only located in the middle of the dark band in the sarcomere and denoted by بقول عليها الاتش زون. تمام. and sometimes it disappears according to the strength of muscle contraction. طبعا هنا الناس الرياضيين اللي على طول بيلعبوا مصر او بيلعبوا جيم والعضلات بتاعتهم، طبعا العضلات بتاعتهم بتتظبط او الكونتراكشن بتاع المصل بيجي نتيجه ايه؟ نتيجه المايوفايبرلز دي. المايوفايبرلز دي هي اللي بتكون العضله نفسها، ودي هي اللي موجود فيها نوعين البروتين اللي هو الاكتين والمايوسين. طبعا الثيك مايوسين فيلامنتس ده هو اللي لوكيتد في الميدل دارك، لما يبقى موجود في الميدل دارك يبقى عند الساركومير بقول عليه اتش ايه؟ اتش زون يا ولاد، بقول عليه منطقه الاتش زون. ودي sometimes it disappear امتى؟ لما يبقى في كونتراكشن في العضله او انقباض في العضله شديد. نيوروماسكولار جانكشن. مين هي النيوروماسكولار جانكشن دي؟ بنقول عليها ان هي كونكشن بوينت، نقطه اتصال عندها التيرمينال برانش بتاع الموتور نيرف فايبر. اوكي، reaches the motor and the plates of a of muscles اسمها نيوروماسكولار جانكشن. اوكي، نيوروماسكولار جانكشن. طب explain this statement، يبقى another type of questions، ده نوع تاني من الأسئلة. explain يعني زي الجيف reasons كده يا ولاد. بيقول لي ايه في الاكسبلين ده؟ بيقول لي man could have a child after his death. طبعا دي حاجة ازاي الإنسان يبقى عنده طفل بعد ما يموت؟ احنا قلنا على حاجة اسمها الجاميتس بانك. الجاميتس بانك ده اللي هو بيعمل ستور بيشيل فيه السبيرمز بتاعته. تمام. كل واحد عايز بعد مثلا، ده مش عندنا طبعا، ده مش في مصر، ده بره في حاجه اسمها الجاميت بانكس، ودي بتبقى في المستشفيات والاماكن الساينتفك ريسيرشز. ودي بيبقى مثلا الفرد ده بيعمل شويه فحوصات علشان يبتدي يعمل ستور للسبيرمز بتاعته، وتتخزن موجوده في البانك ده. بعد فتره بعد وفاته
لو هو مثلا زوجته موجوده او حاجه ممكن يحصل بريجنانسي ويبقى انجكشن السبيرمز في الاوفم علشان يبتدي يطلع نيو انديفيدوال. ده مش عندنا طبعا، ده حاجه ده في التكنولوجيا يا اولاد. ده هنا بيعرفك ازاي انت ممكن بعد كده العلم بيتطور ازاي. انت حتى لو الانسان مات ممكن يبقى السبيرمز بتاعته حيه ونشيلها، زي عارفين ايه، زي مثلا لما يبقى فيه الناس اللي بتموت وتوصي ان مثلا ايه القرنيه بتاعتها عايزها مثلا تتحفظ او يبيعوها او مش يبيعوها، سوري اسفه، انه يتبرع بيها لحد يعني. فهي دي نفس الحاله برضو، بس دي السبيرمز خاصه بيه طبعا. تمام. مثلا الاي كورنيا اللي انا بتكلم فيها دي، لو في اي شخص مريض او اي حاجه بتتاخد الاي كورنيا ويحصل لها ترانسبلانتد في الشخص اللي هو الانفكتد بيرسون، وكده هو عمل تبرع بجزء من جسمه للشخص الانفكتد بيرسون. هنا بقى لا، هو عايز يكمل اللايف بتاعته، عايز يحصل فيه جينيريشن كتير، فانا بقى بيحصل ستورنج وبس للميل، ده برضو للفيميل ممكن تعمل ستورنج للاوفم، على الرغم ان الفيميل بيبقى في فتره معينه بيحصل ان هي ما بتقدرش تبقى بريجننت طبعا في الفتره دي، فهي ممكن تعمل ستورنج للاوفم وبعد كده هو يحصل fertilization. يبقى هنا بنقول ان هي man could have a child after his death by using الجميع banks as some people desire، بتختار او بترغب، some people desire ترغب to store their gametes in such banks to ensure the continuity of their generation، عشان يستمر الجنريشن بتاعها even after their death with several years. خلاص. يبقى التست تيوب babies دي as a mature ovum is separated from the wife's ovary and fertilized externally by the sperm from her husband's semen inside a test tube, where it keeps in a suitable nutritive medium till it reaches the morial stage. الموريال ستيج دي اول مراحل البيبي اللي هتبتدي ياخدها ويعمل بيها الدكتور، يعمل لها امبلانتد، يزرعها تاني في الوايفز يوترس عشان تكمل الامبريونيك ديفلوبمنت. اوكي، what would happen after؟ ايه اللي هيحصل بعد ايه؟ نمبر 1 treatment of some plant with glucokinase substance. ايه اللي هيحصل يا ولاد؟ Such treatment caused atrophy and the death of the growing tip cells in plants. طبعا انا لما اجيب الكل ساينز سبستنس دي احطها فهتعمل اتروفي. عارفين يعني ايه اتروفي؟ اتروفي يعني ضمور وديث للجروينج تيب. الجروينج تيب اللي موجود في البلانت لو انتوا تفتكروا من قبل كده كنا بنقول عليه الكوليوبوتايل. الكوليوبوتايلز ده اللي فيها الاوكسنز، والاوكسنز دي هي اللي مسؤوله عن عمليه الجراف. فانا لما اجيب الماده دي واحطها يبقى انا كده عملت ستوبنج، او انا منعت ان النيو تيشو ده يحصل له ريجنريتد. تمام. وهنا لغايه ما يبقى السيل حصل لها داي او السيل بقت ديد سيلز، يبقى ما فيش تيشو هيكون تاني، وده بنقول عليه contains some polypoid cells. polypoids ايه؟ cells. السؤال ده مهم جدا على فكره، السؤال ده حلو جدا ومهم ومعظم الناس بتقف فيه. انا مش عارفه ليه، بس هم لازم تعرف ان الكولو ساينز سبستنس دي في بتعمل اتروفي وداث، والجروينج تيب دي اللي هي المناطق الناميه اللي موجوده في النبات اللي هي بتحتوي على مين؟ اللي هي الكوليوبيتايل، احنا بنسميها كوليوبيتايل عندنا، ودي كونتين الاوكسنز. الاوكسنز انا موتت الاوكسنز فمش هيحصل جروث اساسا للنبات، لان الاوكسنز هي الهرمونز اللي ريسبونسبل فور ذا بلانت جروث. اوكي، write the scientific term for a medical case that is arising in adults due to acute hyposecretion of thyroxine hormone and is characterized by weight gain myxedema. ايه بقى؟ اكتب اسم. بيقول لي write scientific term. مين الميديكال كيس؟ مين الحالة المرضية اللي بتيجي في الادلت نتيجة acute hyposecretion، يعني افراز قليل جدا من الثايروكسين هرمون، وبتتميز بان ويت جين، دي اسمها ايه؟ مايكسوديما. طبعا دي المايكسوديما دي حاله بتيجي نتيجه الهايبوسكريشن. طب mention two example of living organisms which have haploid somatic cell. حلو قوي السؤال ده.
جميل جدا. مين هم في المنهج بتاعنا بقى كده؟ احنا نلف كده في المنهج كله من اوله لاخره، وبالذات الدرس بتاع الريبرودكشن، ادور مين اللي عندهم هابلويد في السوماتيك. ده كل السوماتيك سيل ديبلويد نمبر، كل السوماتيك سيل ديبلويد نمبر 2N. مين هي بقى اللي بتبقى ان بس؟ طبعا السؤال ده مهم جدا جدا، وخلي بالي اهي الهاني بي. طبعا الهاني بي درون سبايرو جايرا الجي دول اللي عندهم ان، ودي سوماتيك ايه؟ سوماتيك سيل. تمام يا ولاد؟ يبقى الهاني بي درون والسبايرو جايرا الجي دول اللي عندهم ان واحده بس في السوماتيك سيل. Now we reach at the end of the session. I need to study well. I hope you enjoy our questions. Please review again for these questions and review some parts of the syllabus. Thank you for your watching. Goodbye and see you again.